تفضل قلنا كلمة بهذه المناسبة. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا على كل عاجز عن التعبير مع هذا الحفل المبارك والبهيج، مع هذا الأولاد وهذا الآباء، مع شيخنا الفاضل الشيخ عبد الوهاب اللي رحب بنا أحسن ترحاب، إمام هذا المسجد. فأنا شاكر جزيل الشكر لأهل الحمدية. واليوم نحن نعيش عرسا قرآنيا وعرس خير وعرس فضل. فهذه المبادرة إن شاء الله راهي متواصلة مع هيئة الإقراء تاع برج بوعريريج، راح تكون زيارات متكررة لمساجد عديدة في الحمدية والرابطة والعش وعدة مساجد في هذه الدائرة المباركة إن شاء الله تبارك وتعالى. الكلمة اللي نقولها، أنا شاكر جدا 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 لهذا الجمهور الرائع، جمهور الحمدية. حضروا معنا من قبل صلاة المغرب، ما نقولش من بعد المغرب، من قبل المغرب لبعد العشاء. يعني كان حضور جميل جدا، ما تحركوش، كانوا منصتين، كانوا في صبر كما قال لك الشيخ، كانوا في حسن أدب مع القرآن الكريم، في هدوء، في سكينة. عشنا يعني ساعتين من أروع الساعات في حياتنا مع القرآن الكريم. ربي يحفظ الحمدية إن شاء الله، آمين. وربي يحفظ أولاد خلوف، آمين، جميعا. ربي يحفظ هذا الأرض الطيبة المباركة، هذا الأرض الولودة للقرآن الكريم ولأهل القرآن الكريم، هذا الأرض التي أعطت لبرج بوعريريج وأعطت للجزائر. ناس الحمدية وناس ولاد خلوف راهم أئمة في الجزائر الكل. ما كانش ولاية تقريبا تروح لها ما تلقاش واحد من الحمدية ولا من الرابطة ولا من العش ولا من توبو ولا من القصور من جهة ولاد خلوف. كل ما تلقاش، ما كانش ولاية في الجزائر ما تلقاش إمام من ولاد خلوف. فهذه المنطقة المباركة منطقة قرآن كما قال الشيخ قبيل، من قبل الاستعمار وأثناء الاستعمار وبعد الاستعمار بقيت هذه المنطقة ولودة لأهل القرآن الكريم. فنحن نشد على أيديكم أنكم تخلوا هذه المنطقة، تخلوها هي الرائدة في البرج، تخلوها هي الرائدة دائما في إخراج حفاظ القرآن الكريم وقراء القرآن الكريم، مع شيوخكم الفضلاء الشيخ عبد الوهاب وسائر الشيوخ الفضلاء في هذه المنطقة المباركة. وربي يحفظكم جميعا صغارا وكبارا، رجالا ونساء. ربي يحفظ هذه البلدة الطيبة المباركة ويديم عليها الخير ويديم عليها البركة. وربي يحفظ الشيوخ الفضلاء وهيئة الإقراء اللي راهي دايرة هذه القافلة وتمشي على البرج كل إن شاء الله تبارك وتعالى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا الشيخ وبارك. ونيابة عن سكان يعني الحمدية وسكان ولاد خلوف، والله كلنا نحبك في الله، وبارك الله فيكم وربي يوفقكم إن شاء الله.